السلام عليكم. فاليوم وصلنا لل tutoriel رقم 3 اللي غنهضروا فيه على l'alignement و la fusion ديال les cellules، ونهضروا على ال couleur ديال البوليس ديال les cellules. L'alignement، مثلا عندنا un texte، une cellule، وبغينا مثلا هاد les cellules نسونطريو هاد الكتابة اللي فيهم، هاد ال texte اللي فيهم، نسونطريوها ولا نديروها في ال droite ولا نخليوها في ال gauche. تنسيليكسيونيو هذيك les cellules اللي بغينا نديرو ليهم l'alignement، وتنجيو هنايا. الا بغينا تبقى في ال gauche تنكليكيو sur هاد ال bouton، الا بغينا نسونطريو هذيك le texte تجي في ال centre horizontalement، تجي في ال centre، تنكليكيو على هاد le bouton. Si بغينا نرجعو هذيك ال texte ديالنا في le droite، كليكيو sur هاد le bouton، وهنا يمكن لك تحكم في l'alignement horizontalement. بالنسبة l'alignement verticalement، يعني واش بغينا ال texte تكون في le bas، مثلا بحال هاد ال texte في le bas ديال la cellule، ولا في ال centre ديال la cellule، ولا في le haut ديال la cellule. مثلا هاد ال texte عندنا، نسيكسيونيو هاد les cellules وغادي نمشيو، الا بغيناها نرجعو في ال centre تنكليكيو، تنجيو هنايا لهاد les trois boutons، ولا بغيناها تبقى في le bas تنكليكيو هنا aligner في le bas، ولا بغينا نالينيوها في ال centre ديال ال cellule، وهنا الا بغينا نرجعوها في le top ديال au haut ديال la cellule. دابا غادي نهضروا على شوية على les couleurs. الا بغينا نبدلو couleur ديال شي cellule تنسيليكسيونيوها، مثلا نسيليكسيونيو هاد ال cellule وغنبدلو ال couleur ديال ال remplissage، يعني ال couleur ديال ال cellule، ماشي ديال البوليس، يعني ماشي ديال ال texte، ديال هذيك ال cellule ديالنا. الا بغينا نموديفيو هذاك le couleur تنجيو هنايا وتنعزلو هاد le couleur de thème وتنعزلو ال couleur اللي بغينا، مثلا نديرو noir، لا نديرو شي couleur مثلا هاد الزرق. هنا تن سيليكسيونيو ال couleur ديال هذيك اللون ديال هذيك ال cellule اللي بغينا. الا بغينا نبدلو هذاك اللون ديال ال texte اللي في ال cellule تنجيو هنايا لهاد ال bouton، تنسيليكسيونيو هنا وتنبدلو اللون ديال ال cellule اللي بغينا، مثلا نديرو صفر مثلا بحال هكا. دابا غادي نهضروا على ال fusion ديال بزاف les cellules، جوج، ثلاثة حتى على أربعة les cellules، لا نهاية ديال les cellules، باش ندمجوهم، يعني بزاف les cellules نرجعوهم cellule وحدة. باش نرجعوهم cellule وحدة، المشكل تنسيليكسيونيو هذوك les cellules، والمشكل وهنايا خصك تعرف بان ملي تدمج ال cellule، les données اللي تيبقاو غير ديال هاد ال cellule اللي كاينه في ال gauche، يعني هذه هي ال données اللي غيبقاو، تبقى هاد ال texte souligné en double، هاد ال texte تبقى souligné en double. تنكليكيو en droite sur هادوك les cellules اللي بغينا نفيزيونيوهم، تنكليكي كما قلنا تنكليكيو en droite على تنكليكيو تنسيليكسيونيو، ماشي تنكليكيو، تسمحوا لي، تنسيليكسيونيو هادوك les cellules اللي باغيين نفيزيونيوهم كما قلت لكم. وكما قلت لكم راه كاين la cellule اللي في la gauche هي اللي تتبقى ال données ديالها ملي تتفيزيونا هاد les مثلا هاد les huit cellules، تنسيليكسيونيو هادوك les cellules بغينا نفيزيونيوهم cellule وحده، تنكليكيو fusionner et centrer، تيطلع لنا واحد ال message تيقول لنا بان les données غيبقاو ديال la cellule supérieure à gauche، نديرو OK، وهنا تفيزيونا لينا كاع les هادوك 8 ديال les cellules غيتفيزيوناو وغتولي cellule وحده. هنا يمكن لينا نسونطريو ون alignement ديال ال texte ديالنا في la gauche، في la droite، ولا في la centrer. ودابا انتهى ال tutoriel رقم 3، ان شاء الله نتلاقاو في ال tutoriel رقم 4، وشكرا لكم.